بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. معاكم إسلام شحتة. عاوز تتعلم صح؟ عاوز تدرس اللغة الأردية صح؟ عاوز تعرف إزاي تنمي مهاراتك في اللغة الأردية؟ معانا هنقدر نقدم لكم شكل جديد لدراسة اللغة الأردية، سواء في أفلام، مسلسلات، سواء في نقل كل ما يخص الصحافة الأردية بطريقة جديدة، أسلوب جديد في التعلم. استنونا، ما تنسوش لايك، سبسكرايب وشير. مستنيينكم إن شاء الله، ونقدر نقدم لكم حاجة مفيدة. شكرا لكم.